Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. نتمنى أنكم بخير وعلى خير et en bonne santé. La séance d'aujourd'hui, c'est la séance numéro 15 ديال البروبليم économiques sociaux ديال السيمستر 3. الحصة ديال اليوم إن شاء الله غنكملو le développement au Maroc. Donc déjà la séance précédente كنت بديت لكم le nouveau modèle de développement au Maroc. شرحت لكم c'est quoi un modèle de développement, ce sont les objectifs ديال lancement ديال nouveau modèle de développement au Maroc. وبديت لكم كنشرح لكم لو رابور، يعني داك الرابور ديال nouveau modèle de développement ولا داك nouveau modèle de développement شنو الحوايج اللي جاب. دونك كنا بدينا باول بارتي اللي هي درنا كتهضر فيها على دياغنوستيك، يعني شنو هما المشاكل ولا شنو هما لي ديفايونس لي كوز دي ديفايونس، الاسباب ديال الفشل ديال الديفلوبمون او ماروك. شفنا بليزيور شوز. اليوم غنشوفو اكس رقم جوج، نبداو باكس رقم جوج، اكس دو. إذا قلنا كاينين ثلاثة ديال لي زاكس، دونك بتيت بي اكس دو بالنسبة لهاد الرابور اللي هو غادي يكون لي استراتيجي دو ماروك، لي استراتيجي ou les objectifs du Maroc dans le cadre de ce nouveau modèle de développement. يعني غنشوفو شنو هما لي استراتيجي ولا شنو الحوايج اللي وصل لهم المغرب ولا شنو هما لي زوبجيكتيف ديالو من خلال هاد النوفو موديل دو ديفلوبمون. يعني ان هاد لا بارتي هادي لا دوزيام بارتي ديال الرابور ديال النوفو موديل دو ديفلوبمون consacré à la méthode, autrement dit à ce qui doit être fait pour parvenir au changement de point de vue de la gouvernance, des fonctionnements des administrations jusqu'à la définition des responsabilités en passant par l'encouragement à la prise de l'initiative. يعني داكشي اللي خصنا بغينا نوصلوا ليه، يعني عنده علاقه بلا gouvernance، الحكامه، fonctionnement des administrations، production، la responsabilité، l'initiative etc. donc هنا نشوفوا لي استراتيجي ولا شنو بغينا نوصلوا. donc لي بوين اللي بغا يوصل لهم المغرب à partir de le nouveau modèle de développement وشنو هما les objectifs. donc أول objectif هادشي كلشي à l'horizon، donc كلشي à l'horizon de l'horizon 2035 2035 خصنا نحققوا هاد les objectifs. أول objectif خاص يكون عندنا une économie productive، économie productive يعني واحد الاقتصاد كينتج منتج. diversifié يعني متنوع، diversifié et créatrice يعني كيكريي créatrice de la valeur ajoutée. et d'emploi يعني من هاد لادوبسيون ديال هاد نوفو موديل ديفلوبمون اول اوبجيكتيف ديالو شنو بغينا نوصلوا ليه. بغينا يكون عندنا واحد ليكونومي برودكتيف يعني كينتج منتج، الاقتصاد ديال المغرب كينتج بزاف ديال لي بيان سيرفيس. ديفيرسيفي لا برودكسيون، بغينا تكون لا ديفيرسيفي متنوعه. ليكونومي كيكريي لا فالور اجوتي اوسي كيكريي لومبلوا يعني كيخدم الناس. دونك هاد l'objectif اللي هو بغينا une économie productive diversifiée. donc se passe par H. أول حاجة l'entrepreneuriat، يعني نقولوا entrepreneuriat يعني encouragement de la création des entreprises. l'entrepreneuriat des entreprises يعني stratégie ديال الدولة أنها encourager pour la création des entreprises. aussi
هذا هو l'objectif ولا هادو هما الاستراتيجي ديالو. orientation des agents économiques vers les secteurs productifs, vers les secteurs productifs. يعني في الاستراتيجي ديال النوفو موديل ديفلوبمون الدوله خاصها تشجع لونكوراجمون ديال لا كرياسيون دي زونتربريز، تشجع الناس والشباب وداكشي باش يكريو دي زونتربريز. انا كنهضروا على لونتربرونيا. ainsi l'orientation des agents économiques vers les secteurs productifs. كنعرفوا ان لو نيفو ديال لا كرياسيون دي زونتربريز كاين الاغلبيه كيكري واحد لونتربريز كتلقى كيدير قهوه ولا كيدير سناك ولا شي حاجه، ماشي شي حاجه اللي كتكري كتحقق واحد البرودكسيون بور الدوله، ولا كدير واحد لا فالور اجوتي، ولا كتنوع الانتاج. الاغلبيه كيمشيو بحال هاد القطاعات اللي ما كتستافد منهم الدوله حتى شي حاجه، حتى لومبلوا ما كيستافد منهم والو. دونك الدوله كتشجع الناس باش يديروا شركات اللي يخدموا الناس اخرين، اللي يحققوا واحد لا فالور اجوتي تزيد لو بي اي بي ديال البلاد. aussi avoir une économie compétitive يعني واحد الاقتصاد يحقق التنافسية. avoir une économie compétitive au niveau mondial حسب niveau mondial. donc هذا هو اول اوبجيكتيف والاستراتيجي ديالو. دوزيام اوبجيكتيف اللي هو لو كابيتال ايما. دونك بغينا يكون عندنا ان كابيتال ايما renforcé يعني bien préparé, renforcé يعني c'est-à-dire qualifié et mieux préparé pour l'avenir. بغينا يكون عندنا واحد الكابيتال ايما متماسك قوي كاليفي، عنده لي كومبيتونس، عنده لي كاليتي، ويكون bien préparé pour l'avenir. يعني موجد لافونير، حيت كيما شفنا في لي كوز دي ديفايونس ولا هضرنا لي بوين فيبل ديال ليكونومي ماروكان، قلنا الكابيتال ايما بروبليم ديال ليديكاسيون، بروبليم ديال السونتي. يعني الكابيتال ايما ديال المغرب ماشي واحد لو كابيتال ايما اللي كيكري واحد لا فالور اجوتي اللي ممكن انهم يستافدوا فيه في البروسيسوس دو برودكسيون، اللي يمكن يستافد به ليكونومي ماروكان. كاينين ميدو حنا بغينا اوبجيكتيف ديالنا من 2035 يكون واحد الكابيتال ايما رونفورسي اي ميو بريباري بور لافونير. دونك لي استراتيجي اللي خصنا نديرو، اول حاجه خص يكون عندنا بون ايديكاسيون. هنا تنهضروا على لي ريفورم ديال السيكتور ايديكاتيف او ماروك، ديال ليديكاسيون التعليم. دونك هنايا عندك اوسي الاستراتيجي l'enseignement supérieur التعليم العالي supérieur et les recherches scientifiques les stratégies ديال الدولة. بغينا يكون عندنا بون éducation, enseignement supérieur et les recherches scientifiques de haute qualité, يعني تكون لا qualité aussi santé accessible à tous. يعني كل شيء سونتي عنده حق في الصحة. يعني حيت المغرب المشاكل اللي كاينه هو السيكتور ديال السونتي، الصحة كاين ضعف في السيكتور ديال السونتي. انا بغينا واحد الكابيتال ايما رونفورسي ميو بريباري. باش يكون عندنا كابيتال ايما رونفورسي بيان بريباري خصنا نهتموا بالتربيه الوطنيه ليديكاسيون، خصنا نهتموا بلونسينيمون سوبيريور التعليم العالي، خصنا نهتموا بالريشيرش سيونتيفيك البحث العلمي، خصنا نهتموا بالصحه ديال المواطنين. دونك هادو هما
stratégie اللي يمكننا نوصلوا l'objectif ديال le capital humain renforcé et mieux préparé pour l'avenir. Donc نشوفوا troisième objectif هنا كنهضروا على les opportunités d'inclusion pour tous et un lien social consolidé. Un lien social consolidé. يعني هنا كنهضروا على l'inclusion. يعني في المجتمع ديالنا بقات تكون ليغاليتي، حنا كنقولوا على لي زوبورتونيتي دانكليسيون، ما كاينش داك التهميش، كلشي عنده الحقوق ديالو، كلشي كيساهم في التطور ديال المجتمع. كاينه ليغاليتي اونتر لي فام اي لي زون، يعني ما كاينش ديك الغاسيزم، ما كاينش ديك ديسكريميناسيون، ما كاينش لي زينيغاليتي. دونك دي زوبورتونيتي دانكليزيون بور توس، يعني كلشي عنده الحق يدير اي حاجه بغات دانكليزيون، يعني يدير اخدام، صحه، تعليم، داكشي. اي ليان سوسيال كونسوليدي، يعني كاين واحد التماسك اجتماعي في المجتمع ديالنا، تضامن بين الشعب، تضامن اونتر لي سيتويان. دونك هاد لي زوبجيكتيف شنو كيكون فيها؟ اول حاجه افوار l'égalité entre les femmes et les hommes. مساواة. aussi la participation des jeunes، مشاركة ديال الشباب، participation des jeunes. aussi عندنا solidarité entre les citoyens. هي المعنى ديال opportunité d'inclusion pour tous et un lien social consolidé. هذا parmi les objectifs. حيت راه كنهضروا حنا بغينا نوصلوا للديفلوبمون، المغرب يحقق الديفلوبمون. enfin quatrième objectif هو concerne les territoires. هنا كنهضروا على دي تيريتوار، بغينا يكون عندنا دي تيريتوار، يعني مناطق ولا مجالات، دي تيريتوار ريزولي، territoire résilié lieu. donc بينا نكون عندنا دي تيريتوار ريزيليون، يعني مناطق اللي هي مرنة متماسكة مرنة. يعني هاد لو تيرم يعني كاين معنى ديال المرن، شي حاجة اللي ممكن ان شي حاجة اللي ماشي متماسكة، شي حاجة اللي ممكن انها ديفلوبا، مناطق اللي ممكن انها ديفلوبا، يعني ماشي شي حاجة اللي كتبقى ديما على نفس الشكل، يعني مناطق ولا اقاليم ولا جهات اللي كيتطوروا وكيمشيو للاحسن. donc des territoires résilients et aussi lieu à des territoires lieu d'ancrage du développement. يعني هما الاساس ديال لو ديفلوبمون، الاساس ديال يعني هنا كنهضروا على اهميه تعطى كبيره للمناطق ديال المغرب كلشي، يعني ما بقاش الاولويه تعطى غير الجهات الكبرى ولا المدن الكبرى، لا، قال لك باش المغرب باش يحقق واحد التنميه خصنا نعطيو اهميه لي زوطخ ريجيون، لي زوطخ فيل، سيرتو هادوك المنسيه، حيت هما الركيزه، لونكراج، الركيزه ديال لو ديفلوبمون. يعني هنايا كنهضروا على خصني يكون عندنا ريجيوناليزاسيون efficace، régionalisation efficace يعني جهوية موفقة. هنا réduire les inégalités entre
لي تيريتوار، نقصوا هذاك التفاوت اللي كيكون بين سميتو هنا اميليوراسيون، نحاولوا نحسنوا ليغاسيون دو نيفو دو في دي زابيتون باش يكون عندنا واحد ليغاليتي اونتر لي ريجيون. هذا باغمي لي زوبجيكتيف. دونك هادو هما لي زوبجيكتيف ديال نوفو موديل ديفلوبمون. باش المغرب يحقق واحد الديفلوبمون خاصنا نهتموا بالاقتصاد، نهتموا بالكابيتال الايمان، نهتموا بالبرودكسيون، نهتموا بالجانب الاجتماعي، يعني التفاوت الطبقي ما يكونش، الفقر ما يكونش، بزاف د الحوايج اوسي لي ريجيون. شوفوا دابا اخر اكس بالنسبه لهذا لو نوفو موديل ديفلوبمون اللي سكننا ليه. دونك سي اكس 3 اللي هو اكس تري امبورطون اللي هو لي مويان، كيهضر على لي مويان اي لي كاباسيتي nécessaires à la transformation structurelle. دونك دابا هضرنا على هاد لا ترانسفورماسيون ستركتورال، هادشي اللي قلنا هو هاد لا ترانسفورماسيون اللي بغينا نوصلو ليها لي زوبجيكتيف. دونك دابا ولكن حاجه اخرى باش نقدروا نوصلوا لهاد لي زوبجيكتيف ونحققوا هاد لي استراتيجي، شنو خصنا لي مويان ولي كاباسيتي، حيت ما يمكنش انك دير شي حاجه بلا مويان. ها هما لي زوبجيكتيف ديالك، خصك ضروري تحدد لي مويان اللي خصك تخدم بهم. دونك هاد لو رابور ديال نوفو موديل ديفلوبمون ما نساش غير لي مويان، هضر على لي مويان ولي كاباسيتي. Les moyens, ce sont des moyens techniques, humains, financiers, باش نحققوا هاد لو ديفلوبمون بالنسبه للمغرب. دونك شنو هما هاد لي مويان؟ دابا نتكلموا على لي مويان. اول حاجه عندنا لو نيميريك، الرقمنه، لو نيميريك comme levier de transformation rapide. دونك باش يقدر المغرب يحقق هاد لي زوبجيكتيف اللي قلنا عليهم دابا هاد الربعه، دونك اول موين خاصو يستعمل هو لو نيميريك، الرقمنه، يعني نديرو لا ديجيتاليزاسيون، نستعملو نمشيو ما نبقاوش نخدمو دوك لي ميثود تراديسيونيل بالوراق بزاف، نخدمو بالنيميريك، يعني نوفيل تكنولوجي دانفورماسيون اي دو كومونيكاسيون نستعملوهم في المغرب باش نقدروا نطوروا، حيت هما داك الاساس ديال التطور السريع. لو نيميريك كوم ليفيي دو ترانسفورماسيون، يعني هنا كنهضروا على لي نوفيل تكنولوجي دانفورماسيون اي دي كومونيكاسيون، نستعملوه في كلشي، في لي زادمينستراسيون، في لي مينيستر، في الدوله، في القطاع، جميع القطاعات يخدموا بالنيميريك. دوزيام موين هو خاصنا يكون عندنا ان اباراي ادمينستراتيف compétent et efficace. خاص يكون عندنا واحد الاباراي ادمينستراتيف، حيت قلنا parmi les problèmes هو سيكتور بيبليك في المغرب، يعني الادمينستراسيون. الناس ما كيتيقوش في الادمينستراسيون، حيت علاش؟ لان الادمينستراسيون ولا الدوله ما كديرش الخدمه ديالها. بزاف ديال القطاعات ديال الدوله كتمشي يعني ما كيلبيوش الحاجيات ديال السكان من ناحيه لي سيرفيس. دونك قال لك باش نقدروا نوصلوا دوك لي ترانسفورماسيون ستركتوريل ونحققوهم ضروري من الاصلاح ديال الاداره، يعني خصها تكون عندنا واحد جهاز اداري اللي هو كومبيتون اي افيكاس، يعني كيدير خدمته. aussi كنهضروا على autre capacité هو sécurisation des ressources nécessaires
les ressources nécessaires au financement des projets de transformation. هنا حاجه مهمه حيت باش المغرب يقدر يحقق هادشي كلشي خاصو ضروري خاصو من الفينونسمون خاصو الفلوس التموين. دونك هنا قال لك المغرب خاصو ضروري يقلب انه يسيكوريزي هادوك لي ريسورس اللي غادي يمكنوا انه فينونسي هاد لي بروجي دو ترانسفورماسيون. يعني هاد لي بروجي وهاد لي زوبجيكتيف اللي قلنا راه ضروري خاصهم الفينونسمون. دونك خاصنا نقلبوا الفينونسمون باش نقدروا نفينونسيو هاد لي بروجي. اوترو كاباسيتي ولا موين خاص المغرب هو لا ميز à la contribution du Marocain du monde يعني par savoir des réseaux, par les réseaux et expertise. Donc هنا قال لك لا ميز على كونتريبيسيون دي ماروكان دي موند. يعني المغاربه اللي كاينين في الخارج حتى عرفوا يعني كاين بزاف ديال المغاربه في الخارج اللي هما دي بيرسون اللي هما كومبيتون اللي هما كاين دي سيانتيفيك كاين دي ايكونوميست كاين دي اكسبير كاين بزاف. دونك قال لك خاصنا نستافدوا من الخبره ديال هاد الناس هذا ونشاركوهم. يعني لا ميز على كونتريبيسيون هما يساهموا معنا في هاد ترانسفورماسيون ستركتوريل par les savoirs ديالهم par les réseaux ديالهم par l'expertise ديالهم الخبره ديالهم. et enfin اخر moyen la capacité هو faire دي coopération يعني تعاون coopération avec les partenaires extérieurs du Maroc dans le cadre gagnant-gagnant. يعني قال لك المغرب خاصو يقلب يدير التعاون واتفاقيات مع البلدان كاين في الخارج ولكن في اطار رابح غانيو يعني ماشي ندير واحد الاتفاقيه مع واحد الدوله وحنا ما نديرو حتى شي حاجه. مشى داك الزمان ديال الوقت لان المغرب كيعاون شي واحد غير باش يعاونو هو ما كيستافد منه. لا يعني خصنا نديرو اتفاقيات مع البلدان اللي غنستافدو منهم حتى هما يستافدو منا. دونك faire des coopérations avec les partenaires extérieurs du Maroc dans le cadre gagnant-gagnant. مثلا مؤخرا المغرب عنده علاقات قويه مع لي زيتازوني دامريكا. امريكا هي القوه الاقتصاديه الاولى في العالم. دونك هذا راه من باغمي لي شوز اللي غادي يساهموا ولا يساعدوا المغرب انه يحقق لي زوبجيكتيف ديال الديفلوبمون. دونك راه سالينا دابا هاد لا بارتي ديال الديفلوبمون او ماروك. المهم هضرنا فيه مزيان على بزاف د الحوايج. دونك جيسبيغ انكم استفدتوا. او ريفوار السلام عليكم. المهم نحاول السيونس الجاي ان شاء الله نكمل لكم لي بارتي الاخرين. اول حاجه غنديروا واحد السيونس على لا كريز فينانسيير ولا لا كريز ايكونوميك. ابخي نشوفوا الكابيتاليزم نشوفوا الموندياليزاسيون نشوفوا نهضروا شويه على لا ريفوليسيون اندستريال نهضروا شويه ثاني على الكابيتاليزم. المهم كاين بزاف ديال لي بارتي غنهضروا عليهم ان شاء الله. السلام عليكم.